السلام عليكم عشاق تبوريده وتقاليدنا المغربية. في هذا الفيديو جمعت لكم احسن الصربات واحسن الطلقات واحسن الفرسان، واكيد المفاجاة في اخير الفيديو مع الطلقة الحماسية الجماعية اللي تيديروها جميع الفرسان من جميع الصربات تحت اشراف مقدم واحد. داكشي علاش تبع معايا الفيديو حتى الاخير ودير معاك متابعه واعجاب الفيديو باش يوصلك كل جديد. الله يعطيك الصحة. وهذه هي اللقطة الختامية اللي كيتسناها كلشي فرسان وجمهور، اللقطة اللي كتجيب تبوريشه لعشاق تبوريده. كيف ما كتشوفوا الفرسان تجمعوا كاملين في الكاره، يديهم على المكحلات ديالهم كيتسناو كلمة من المقدم، وهذا عنده دلالة رمزية في التقاليد ديالنا، رغم انهم من صربات مختلفين الا انهم واقفين كاملين ملتحمين طلقه واحدة قلب واحد. يا.